الغساله دي 8 كيلو 8 كيلو بالميه. بنسيب شبر فاضي، نحط هدومنا ما نكبسهاش، نحط هدومنا عادي ونسيب شبر فاضي. تمام. اول شغلنا بنقول للغساله اشتغلي كهرباء. نورت كلها اهي. بنختار البرنامج من هنا شمال ويمين. تمام. كل برنامج مكتوب بالعربي وبالانجليزي، وكل برنامج بنختاره بيظبط درجه الحراره ودرجه العصر. مش عجبانا درجه الحراره بنظبط من هنا، مش عجبانا درجه العصر بنظبط من هنا، وفي الاخر بدوس ايه؟ بلاي. تمام. هنا المسحوق وهنا الدوني. تمام. هنا حاجه اسمها بريوش. لو انا حبيت انقع هاجي على الزرار ده وادوس ايه؟ بريوش، اقول انا عادي. تمام. وفي الاخر بدوس ايه؟ بلاي. بس. تمام. سهله.